روحو. ها؟ مليح. بعد ندخلهم في الميكرو. occasion شي تاع occasion بصح مليح. سامسونج مليح. هي فيه مشكلة غير تاع ال batterie، ال batterie خفية يفتح لها la batterie. ما عندكش واحد كيما هكا في كاميرا؟ اذا عندك هذاك خليه. مليح ما يمشي لك.